ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا المصطفى وآله وصحبه وسلم تسليما. دخلنا في باب الشركات فوعدنا شركة الأبدان وشركة الأموال ثم شركة المضاربة أو القراضة. سيتحدث الآن عن المساقات وهي كذلك من الشركات من باب الشركات والمساقات هي أن يعطي الشخص مثالها أن يعطي الشخص أرضا له فيها أصول فيها الخل ويقول له اسقي هذه يسموها الخماس أو يسموها الخماس يقول له اسقي هذه بنصفها أو بثلثها يعني تسقي النخلات هذا بطولها برمعان كامل وتأخذ الثلث أو الربع أو الخمس المحصول الإجمالي. هذه هي المساقات وهي مشتقة من السقي يعني اسمها كيف يعني مشتقة من السقي أن يشترك رب المال بالأصول وبالأشجار والعامل عليه السقي. إذا قال والمساقات جائزة في الأصول على ما تراضيا عليه من الأجزاء. وأصل مشروعية المساقات أن النبي صلى الله عليه وسلم فعل هذا العقد مع أهل خيبر فقال لهم أعطاهم الأراضين وقال لهم على النصف يعني يشتغلوا في الأرض على نصف المحصول. هذا هو دليل مشروعيتها. قال والمساقات جائزة في الأصول. سيبدأ بأن المساقات جائزة إلا في الأصول فقط. ذوات الأصول الأشجار ذوات الأصول كيف النخل والزيتون وغيره. وأما في الزرع وفي البقول سيأتينا قوله. مفهوم؟ إذا المساقات جائزة في الأصول على ما تراضي عليه. الربح يكون بين رب الأرض ورب الأصول والعامل على ما تراضي عليه. ليس عندهم هنا حد محدود للربح بخلاف شركة الأبدان فقلنا أنه الربح مقسم بينهم بنسبة رأس المال. يدخل بالنص يأخذ نص الربح ويدخل بالثلث يأخذ ثلث الربح في الشركة بالأموال. وأما هنا في المساقات ليس فيها حد محدود بل على ما اتفق عليه مطلقا سواء بالنصف أو بالثلث أو بالربع أو غيره. ولذلك قال على ما تراضيا أن يكون الأجرة للعامل على ما تراضيا عليه من الأجزاء والعمل كله على المساقة ولا يشترط عليه عملا غير عمل المساقة. والعمل كله في السقاية كله يكون على المساقة. المساقة بفتح القاف أي العامل كل العمل يكون على العامل. ما يقولش لرب المال أنه يعاون ولا غيره. كل العمل رب الأصول يعطي الأصول فقط والعامل يفعل كل شيء. كل عمل على العامل. ولا يجوز اشتراط رب الأصول على العامل عملا آخر غير السقي. والأعمال التي يمكن أن تشترط هي ثلاثة أقسام ثلاثة أعمال. إما عمل من صميم السقي فهذا اشتراطه لازم أو أن يكون شرطا يحتاجه السقي يحتاجه في سقيه وفي عمله ولكنه خفيف كيف مثلا الماجل ولا الجابية اللي يسقي بها يقول له ادهنها لي ولا تتنقب يقول له سقها بالسيمة ولا غيره. يعني عمل خفيف يحتاجه للسقي. ولا مثلا عنده شيء زوايل ولا شيء من الزوايل يحرث بهم ولا غيره. الاسطبل بتاعهم في الباب بتاعه يطلع ولا حاجة يريقلوا يصلح الباب ويصلح وغيره مما يحتاجه في السقاية. مفهوم؟ كذلك التراكتور اللي يحرث به ولا اللي يريقل به كذلك إذا اشترط عليه مثلا أن الجراج بتاعه يصلحه ولا أشياء كهذه الأشياء التصليح الخفيف هذا جاز كذلك ويلزم. والنوع الثاني من الشروط
هي الشروط إحداث شيء جديد ولو يحتاجها في السقي. إحداث شيء جديد كيف يقول له عنده مثلا جابية يقول له ابني جابية أخرى. المساقة اللي يسقي يشترط عليه صاحب الأصول كي يبدأ عنده وقت فارغ ولا غيره أنه يبني جابية أخرى ولا يبني ساقية أخرى. هذا شرط باطل ويفسد به عقد المساقاة. مفهوم؟ هذه هي ثلاثة الأقسام. الشرط الثالث في جواز الاشتراط. الشرط الثالث لا يجوز الاشتراط وهو إحداث شيء جديد، بناء جديد كأحداث ماجل جديد أو إحداث اسطبل وغيره. وأما إصلاح الماجل وإصلاح الاسطبل إصلاحا خفيفا وأبابه أو غيره هذا جاز. وهناك شروط أخرى لازمة بالمساقات فاشتراطها يلزم بالعقل وكذلك إن اشترطت لزمت. نعم. شيخ إذا العملية كل واحد ناحية ساعة تشتري ميكانيكا ومدير وشيء شو يسوي الرشة كل سنة وكل كذا إنه مستعد أن يجيبني هالشيء اللي ما كلفنيش رشة شو منع من إنه يروح شو يدور يضيع على كثير. نعم عقد جديد هذا. نحن نقول أن هذه الشروط لا تدخل في عقد المساقات. أما هو ما يخدمش سبته لحد قال له أنا سبته لحد باش نجيك نخدم لك جابية، لكن بعقد جديد ما يدخلش فكر ربح، يعني ما يخلصش من نسبة التمر. هو مثلا باش يعطيه ثلث التمر على الساقي، كيف يبني له جابية ما يقولش الجابية ذيك مقابل الثلث، لا يخلصوا فيها لا أشكال. مفهوم؟ يعني إن دخلت تحت عقد المساقات هذه الشروط دخلت تحت عقد المساقات، ولكن شروط أخرى أو عقود أخرى هذه لا أشكال. ولا يشترط عليه عملا غير عمل المساقاة ولا عمل شيء ينشئه في الحائط ولا عمل شيء ينشئه إنشاء جديدا، يعني سيحدثه كاسطبل بناء اسطبل أو بناء مستودع للجرار أو بناء يعني ماجل أو غيره مما يجتمع فيه الماء. ولا عمل شيء ينشئه في الحائط إلا ما لا بال له، إلا الشيء الخفيف الذي ليس له بال أو خفيف لا عبرة به، من شد الحظيرة، كيف الحظيرة زريبة ولا بالكسب ولا حاجة يصلحها طاحت ولا حاجة، يعني مسألة بسيطة. من شد الحظيرة وإصلاح الظفيرة، كذلك إصلاح الظفيرة اللي هو الدلو الكبير اللي يسقي به. الظفيرة هي عبارة عن الدلو الذي يسقي به، أو الساقية كيف تنقب وإلا كيف تتكسر كسر خفيف يصلحه. كذلك إذا كان مسألة خفيفة يصلحها. لا، على الآخر، على ربي الأصول. سنرى أنه كانت عنده زائلة يحف بها وكانت على صاحب الأصول، فإذا ماتت ينبغي عليه أن يأتي بزائلة أخرى للحرافة أو غيرها. وإصلاح الظفيرة وهي مجتمع الماء من غير أن ينشئ بناء. الظفيرة هو مجتمع الماء اللي هي الماجل أو الساقية وغيره من الآلات التي يحتاجها في السقي. والتذكير على العامل، تحدثنا نحن عن التذكير سابقا اللي هو الإبداع والتأبير، وهذه الرياح تساعد في التأبير. هذه الرياح الأيام هذه تساعد في نقل اللقاح من شجرة من الذكر إلى الأنثى. إذا كل عمل يكون على المساقة، كل عمل تتصوره في بالك. إذا التأبير وشراءه إذا كان يحتاج إلى شراء، مثلا الخل ما فيهمش الذكار، ما فيهمش واحدة ذكر، يحتاج باش يشتريها من عند شخص آخر، فهذه على العامل وليست على رب المالك، بل رب الأصول ليس عليه شيء. كل عمل وكل ما يحتاجه يكون على العامل. والتذكير على العامل يعني فعله وشراؤه. مفهوم؟ وتنقية مناقع الشجر وإصلاح مسقط الماء من الغرب وتنقية العين وشبه ذلك جائز أن يشترط على العامل. الغرب هو الدلو كذلك. إذا الظفيرة هي مجتمع الماء اللي هي الماجل، والغرب هو الدلو الكبير. كل هذه إذا انكسرت أو طرأ لها شيء لا يحدثها، إذا طرأ لها شيء هذه يكون إصلاحها لا بأس باشتراط إصلاحها، لا بأس باشتراط إصلاحها. فإن لم يشترطه يكون على
رب الأصول أن يخلف غيره أو أن يصلحه، فإذا اشترطه لا بأس في ذلك. وتنقية مناقع الشجر، يعني الحوض بتاع الشجرة لتحرث وغيره، هذه باش تدور على الشجرة باش تنقيها، كذلك على العامل. وكيف كذلك الليمونيتر وغيره، كل هذه الأعمال تكون على العامل، وكذلك شراء هذه الأشياء يكون كذلك على العامل. ويقول القائل والمتسائل: لماذا كل شيء حطوه على العامل؟ وش ربح؟ هذا سؤال وجيه يمكن أن يقال، ولكن هو العامل عندما يأخذ هذه الأرض، يعني خاصة إن كان متعود أو إن كان عرف جاري في البلد، كل شيء مش يحسب له حسابه. يعني مش العامل اللي يخدم، لأن تجيه الأعمال الكل، ويجيه الليمونيتر ويجيه الذكار ويجيه تراكتور ويجيه العمال. كيف العامل الآخر اللي باش يخدم يحسب حسابه، لكن باش يخدم يحسب حسابه لهذه الأشياء والإصلاحات، يقول له: أنا لا أتراضى معك إلا بالنصف المحصول. والآخر مش معقول باش ياخذ مثل هذا، الآخر ربما يأخذ إلا الربع أو الخمس، وأكثر المدن يسموه الخماس، يسموه، ما نعرفش كان يسموه هنا الخماس أم لا. نعم. هناك من يسميه الشريك كذلك، الشريك. المقصود بالشريك هو المساقة الذي يعمل في السقي. نعم. ولا تجوز المساقات على إخراج ما في الحائط من الدواب. إذا وقع عقد المساقات على الحائط، فكل ما كان في الحائط لا يجوز لرب الحائط إخراجه منه، لا يجوز له إخراجه منه. وكل ما لم يكن في الحائط لا يجوز للمساق أن يشترطه على رب الأصول. يعني كي يبدأ عندنا تراكتور في وسط الحائط، تو الحائط هذا النور بتاع اللي فيه الخل نحن فيه باش نعقد عليه. إذا كان فيه تراكتور وفيه مثلا ذكور البقر وغيره مما يحرث عليه، ولا الجمل وإلا غيره مما يحتاجه في عمله، فإذا كانت موجودة في الحائط ووقع عقد المساقاة على وجودها، لا يجوز لربها لصاحب الأصول إخراجها من ذلك الحائط، لأنه وقع العقد عليها. لأن المساقة عندما هو شاف تراكتور موجود، هو أصلا مش يحرث، قلنا أن حراسة التراكتور عليه هو. إذا كان هو رأى تراكتور في وسط الحائط، يقول: أنا مش نرتاح بالتراكتور، مش نكري تراكتور، إذا مش ينقص، ربما مش ينقص في نصيبه من المساقة. إذا هذا هو ما كان في الحائط يقع العقد عليه، ولا يجوز لربه إخراجه، ولا يجب عليه إحضاره كذلك إن لم يكن موجودا. مفهوم؟ لا يجب عليه إحضاره، والله تعالى أعلم. ولذلك قال: ولا تجوز المساقات على إخراج ما في الحائط من الدواب. المقصود بالدواب التي يحتاجها في عمله. كيف مثلا واحد تخرج له الجمال يدور في اللي يخرج في الماء، مثلا يخرج في الماء يولد ولا غيره، وإلا كيف التراكتور، وإلا موتور البير، ولا هذه الأشياء مطلقة. مش معقول مثلا بير موجود وكذا وفعل عقد المساقاة، بعد ما تم عقد المساقاة جاء الموتور قال له: جيب موتور على روحك وهز. هذا لا يجوز. وإذا لم يكن هناك محرك لا يجب عليه الاتيان به كذلك. مفهوم؟ يعني المطلوب منه معناه أنه الكواليتي يكون باهي، الواحد يمشي يشوف شنو. نعم هذا هو الأصل. هذا شنو نطبق قاعدة يعني يكفيك شهادة الله عنك اللي موجودة لدى الاختبار. نعم. ولا تجوز المساقات على إخراج ما في الحائط من الدواب، وما مات من هذه الدواب فعلى ربه خلفه. التراكتور كيف يبين، يلزم صاحب التراكتور يجيب تراكتور جديد. وكذلك الدابة إذا ماتت يجب عليه أن يحضر دابة أخرى. شيخ، في حال طلب يعني أن يحضر صاحب الأصول محرك فيما بعد لا يجوز؟ ينتظر إلى أن يأتي المحرك ثم يفعلون عقدا، والله أعلم. ولعله لم أرى فيه نص على كل حال هذه المسألة. نعم. ولكن ظاهر قوله على إخراج ما في الحائط، الله تعالى أعلم. وما مات منها فعلى ربه خلفه ونفقة الدواب والأجراء
شهرياتهم وغيره على المساقة على العامل كذلك. مفهوم؟ كذلك الدواب قال ونفقة الدواب والأجراء على العامل وعليه زريعة البياض اليسير ولا بأس أن يلغى ذلك للعامل وهو أحله. مش يتحدث في موضوع آخر الآن هو من تبعات المساقات في الحقيقة. يعني يمكن أن يعرض للصاحب الذي يساق للمساقة لرب الأصول، وهو إذا كانت هذه الأرض التي فيها الأصول فيها بعض البياض، يعني فيها طرف تراب أبيض ما فيش حد شيء ما فيش أصول، عنده مثلا 10 هكتارات بالخل وعنده 1 هكتار ولا 2 بيض. هذه الهكتار ولا 2 بيض كيفاش تدخل في المساقات؟ نحن اتفقنا على المساقات الأصول فقط، فهذا الهكتار وغيره كيف يدخل في المساقات؟ إذا كان أقل، نرى هذا في البياض، إذا كان أقل من الثلث أو أكثر من الثلث، يعني أقل من ثلث المساحة التي عليها الأصول أو أكثر من الثلث. مساحة جملية يا شيخ. نعم، مساحة جملية. نعم، مساحة جملية. إذا فإن كان أقل من الثلث فهذا قليل ويعطى حكم الكثير. الصغير وشوية دي يتبع الكبير. فإذا كان أقل من الثلث فلا حكم منفردا له، حكمه غير منفرد بل هو تابع لغيره. مفهوم؟ وإذا كان كثيرا، كثير قالوا أكثر من الثلث، إذا كان كثيرا يعطى حكم نفسه ويولي مستقل بنفسه ولا يجوز أن يدخل في عقد المساقة. مفهوم؟ إذا مش نعود إن شاء الله. هذا البياض إما أن نراه إما أن يكون يسيرا وإما أن يكون كثيرا. هم قالوا يسيرا وكثيرا، وقت اللي سألناهم شنو هو اليسير، ايش تقصدوا اليسير؟ 1%؟ قالوا الثلث يعتبر يسيرا. مفهوم؟ أقل من الثلث يسير وأكثر من الثلث كثير. إذا قالوا إذا كان يسيرا واليسير هو أقل من الثلث يكون تابع، حكمه حكم المساقة، يدخل في المساقة. يعني إذا كان زرعه بالقمح وإلا زرعه بغيره فله النصيب المتفق في المساقة. يعني إذا كان اتفقوا على خمس وزرعوا قمح فيكون له خمس القمح والأربعة أخماس لرب الأرض. مفهوم؟ غير الأجر شيء؟ لا يوجد أجر. المساقة ليس له أجر. المساقة بالباع خماس. يعني اتفقوا من الأول شيخ على النصف. اتفقوا من الأول على النصف. نعم. بعد ما تكمل النخلات ويهبط وتمر نتقاسموها. نصف بنصف. صاحب النخلات يهز النصف واللي عمل عليها عام كامل وسقاها وحرثها ورجلها ياخذ النصف، وإلا الخمس كما هو معروف عندنا أو الربع أو الثلث. فهذا إذن البياض إما أن يكون يسيرا أو أن يكون كثيرا. فإن كان يسيرا فله حكم الأكثر، وإن كان كثيرا فله حكم نفسه ولا يدخل في المساقة. مش داخل عنده مثلا 5 هكتارات فيها الخل وعنده هكتارين فيها بياض، هذه الهكتارين ما تدخلش في ال5، هذه وحدها يعني، ولو لم تذكر تكون لرب الأرض ما تدخلش أصلا في المساقة. إذا أراد أن يدخلها فليعقد عقدا جديدا، يعمل عقد جديد مش ما تدخلش في المساقة. وإن كان إذا كانت كثيرة يعني 5 مقارنة بهكتارين، 5 هكتارات مقارنة بهكتارين كثيرة لأنها أكثر من الثلث. فإن كانت يسيرة كأن كانت هكتار واحد فهذا تدخل في التخميس، تدخل في المساقة، في عقد المساقة. ولكن أفضل شيء هذا هو الجائز، هذا جائز. أفضل شيء أن تجعل هذا البياض يجعل للعامل بدون مقابل، يتعطى له زيادة، يعني عطاء وصدقة أو عطاء وهبة وغيره. يعني الأفضل أن تقول له أنا مسقيك على النخل هذا، والبياض هذاك إذا كان أقل
فهو لك. إذا كان زرعته حتى بالدياموند وأخرج فهو لك. فإذا كان كثيرا كذلك يمكن أن يوهب. إذا كان كثيرا يمكن أن يوهب كذلك، ولكن هذا صعب أن يهب شخص كثيرا. ولكن إذا كان كثيرا لا يدخل في عقد المساقات بل يجب عليه أن يعقد عقدا جديدا معه، لأن العقود هذه سنرى الأرض إذا كانت بيضاء أراد شريكان أن يشتركا فيها، كيفاش يوقع الشركة هنا؟ مش سهل الشركة في طرف تراب أبيض. ولذلك إذا كانت قليلة جاز أن يدخل في عقد المساقات، ولا عبرة بهذا الغرر الذي سيقع فيها. وفيها شيء عدم ليس بجائز ولكن لا بأس به، مفهوم؟ لأنه قليل ودخل في الكثير. لأن الشيء إذا كان قليلا في كثير من المسائل الفرعية فروعات الفقه يمكن أن يتبع الكثير، مفهوم؟ بالرغم أنه حكمه وحده فاسد، ولكن قد يتبع الكثير. كيف واحد صرف دينارات ذهب ولقاها فيهم دينار نحاس، جاز أن يقبله، وهو دينار نحاس لا يجوز صرفه، جاز أن يقبله وجاز أن لا يقبله. صرف دنانير ذهب بميزانه ذهب بوزنه ذهب، واحدة منهم لقاها نحاس، 10 دنانير واحدة منهم لقاها نحاس، هنا لا إشكال. إذا أراد الرجوع فله الرجوع، وإذا لم يرد الرجوع فلا إشكال، لأن القليل أعطي حكم الكثير. ولكن دينار نحاس وحده لا يجوز صرفه، مفهوم؟ إذا هذا إذا كان قليلا، قاعد تفهموا فيه ولا لا؟ سهل أظن. إذا كانت قليلا هذه مش واضحة؟ نكفوا على الصبورة، مش مشكلة، نكفوا على الصبورة وفصلوا. هي مسألة بسيطة جدا. يعني شوف الأرض هذه عندنا أرض، وعندنا قطعة بياض، هذه الأصول، هنا الأصول، عندنا قطعة بيضاء. فإذا وقع عقد المساقات على هذه الأصول، هل هذه القطعة لم تذكر؟ نحن عقدنا على الأصول، لم تذكر هذه، كيف تدخل هذه؟ هل تدخل في المساقات أم لا؟ إذا كانت أقل من الثلث تدخل في المساقات. إذا كانت أقل من الثلث هو أفضل شيء أن رب الأرض رب الأصول يعطيه إياها، يقول له ازرعها كيف ما تحب، هذيك اللي من عندي صدقة هبة، مفهوم؟ فإذا كان لم يرد إلا المكايسة أخذ حقه، فهذا نرى الأرض هذه القطعة إن كانت أقل من الثلث أخذت حكم المساقات، ويكون له ذلك النصيب الذي اتفق عليه في المساقات. إذا كانت أكثر من الثلث أصبحت مستقلة، يعني كثير أكثر من الثلث. كأن مثلا قلنا هكتارين فيها أصول وهكتار بياض، الهكتار هذا قريب الهكتارين، يعني كل واحد عنده القوة بتاعه، لا يمكن أن يكون تبعا، هو كثير، والكثير لا يمكن أن يكون تبعا لغيره، بل الكثير له حكم نفسه. فإن كان أكثر من الثلث كان كثيرا ويأخذ حكم نفسه ولا يدخل في المساقات. فإذا أراد أن يفعل شيئا يعني أن يعقد فيه فليعقد فيه عقدا جديدا، وهي عقد المزارعة كما سيأتي. ثلث الأصل شيء ولا ثلث الأرض كامل مع البياض؟ ثلث هذه كذلك فيها خلاف، هل اليسارة بنفسه تعتبر؟ والله لا أتذكر، لكن بعد قليل إن شاء الله أجيبك إن تذكرت. هل هو ثلث الأرض كلها أو ثلث الأصول؟ المكتب شيخ قدر الثلث من الجميع، قدر الثلث من الجميع كأقل. ذكره في المتن، نعم جيد، قدر الثلث من الجميع، هذا جيد، ولا بأس أن يلغى إذا هاوش جينا إذا، نعم قدر الثلث من الجميع، نعم.
قدر الثلث من الجميع. إذا مش مذكورة. موجودة آخر كلمة في المزارعة. نعم. شوف إذا نرجع. قال وعليه زريعة البياض اليسير. على ربه خلفه ونفقت الدواب الأجراء على العامل وعليه زريعة البياض. إذا قال وعليه زريعة البياض. إذا كان هذا البياض كما قلنا يسير وسيدخل في عقد المساقات، فعلى رب الأرض رب الأصول، فعلى العامل زريعة البياض، فعلى العامل زريعة البياض اليسير اللي هي البذور بياض اليسير. ولا بأس أن يلغى ذلك، أي ذلك البياض للعامل وهو أحل حاجة وأحسن حاجة أن يلغى هذا البياض للعامل، يعني يهبه للعامل. وإن كان البياض كثيرا لم يجوز أن يدخل في مساقات النخل إلا أن يكون قدر الثلث من الجميع فأقل. إن كان كثيرا لا يدخل في عقد المساقات بل يحتاج لعقد جديد فإذا كان أكثر كما قلنا من الثلث يحتاج لعقد جديد. إذا كان أقل جاز أن يدخل في عقد المساقات. وإعطاؤه هبته في كل الحالات سواء كان قليلا أو كثيرا، لأن الهبة عقد بنفسها، الهبة بنفسها عقد، جاز أن يهبه له. ولذلك قال أحله، إن كان قليلا كان أحله، وجاز أن يدخل في عقد المساقات إن كان قليلا. وأما إن كان كثيرا فلا يجوز دخوله في عقد المساقات، ويجب أن يدخل في العقد أن يعقد عليه عقدا جديدا. قال والشركة في الزرع، سيتحدث الآن على المزارعة. قال والشركة في الزرع جائزة إذا كانت الزريعة منهما جميعا. تفضل. فيجوز إلغاء عقد المساقات إذا أحس أحد الطرفين بإخلال، خاصة رب يعني الأرض اللي عنده رب الزروع الأصول، يعني أنا أحس هناك إخلالات يعني في الاعتناء بالأشجار أو شيء من ذلك، يعني هل يجوز له يعني أن يلغي العقد؟ نعم. هنا إذا وقع عقد المساقات لا يجوز لأحدهم الرجوع، مفهوم؟ فإذا وقع تعد من شخص يحتاج الفسخ كأن كان هناك تعد أو غيره، هنا جاز رفع الأمر للقاضي طبعا لا، لأنها من العقود، ويمكن الفسخ إذا تضرر أحدهم وقدم بينة على الضرر. شيخ ليش تكون مساقات منتهية بالتدريب، يعني يخدم ضربات يكمل من 20 سنة يخدم؟ والله لا أعلم. هنا المساقات هل يمكن أن تنتهي بالتمليك؟ في الحقيقة لا أعلم. ممكن نسميها المغارسة. احنا مع الإسلام نسميها المغارسة. بعد يعطيه الأرض جملة. لا مشترك. أنت يدرس الأرض هكتار كامل كي يكمل كله يولي يدخل في الإنتاج، ياخذ اشترى الأرض ولا لا ياخذ اشترى الأرض، أصولها الأرض يولي مالك للأرض. مالك اشترى العاوز العامل يغرسها. هذيك أرض بيضة شيخ يزرعها أشجار، مش يدخل مساقات في الأصول اللي يحكوا عليه مش مساقات. هذيك المغارسة. مساقات شيء آخر شيء. إذا نرجع. قال المزارعة والشركة في الزرع جائزة إذا كانت الزريعة منهما. شوف هذه المزارعة هي أن يشترك شخصان في الزرع. نحن قلنا هنا المساقات الآن زرع، الآن أرض بياض وسنزرعها قمحا، وهي فيها 8 أوجه، لأن العمل إما أن يكون على الشريكين أو أن يكون على أحدهما، إما على كليهما أو على أحدهما. وكذلك الزريعة إما أن تكون على أحدهما أو على كليهما. والأرض إما أن تكون من أحدهما أو من كليهما، مفهوم؟ إما أن تكون منهما الأرض سواء امتلكها شركة ولا خرجوا فلوس وكراوها، أو كراها واحد والآخر ما عندهاش حد شيء في الأرض. وكذلك الزراعة إما أن تكون من عند واحد شروها الاثنين ولا من عند واحد. والعمل كذلك إما أن يكون من أحدهما أو من كليهما. 8 أوجه، 2 ضرب 2 ضرب 2 اللي هي 8. إذن
العمل والأرض والزريعة الرابعة شنو؟ العمل والأرض والزريعة هذا هو العمل بينهما، كلاهما اشتراك أو من أحدهما. مفهوم؟ كلاهما فيه وجهين، العمل فيه وجهان، الزريعة فيه وجهان، والزريعة فيه وجهان، وهذه مضروب ليس جمع. وجهان مضروبان في الوجهان الآخران، يجوا 4 والأربعة مضروبة في 2 بجي 8، 2 في 2 4 و4 في 2 8. مفهوم؟ إذن قال والشركة في الزرع جائزة إذا كانت الزريعة منهما جميعا. هي هذه 8 أوجه، 8 الأحوال هذه التي يمكن أن تقع فيها أشياء جائزة وفيها أشياء غير جائزة، سيذكرها لنا سيفصلها. والشركة في الزرع جائزة إذا كانت أولا إذا كانت الزريعة منهما جميعا، والربح بينهما سواء كانت الأرض لأحدهما والعمل على الآخر، أو العمل بينهما واقتريا الأرض، أو كانت بينهما امتلاكا. مفهوم؟ إذا كانت الزريعة منهما والربح مقسم، فالربح يكون مقسما بينهما، سواء كانت الأرض منهما إذا كانت الزريعة شاركوا فيها، سواء كانت الأرض منهما أو من أحدهما أو اقترياها، لا إشكال، في كل الحالات جاز هذا. إذا كانت الأرض لأحدهما والعمل على الآخر، يعني يكون العمل مقابل الأرض، أو العمل بينهما واقتريا الأرض كلاهما، اشترك في العمل واشترك كذلك في الأرض، أو كانت الأرض بينهما. في كل الحالات في كل هذه الحالات تكون جائزة. وهي في الحقيقة لألخص لكم هذه المسألة، نحن سنرى أن العمل إما أن يكون مقابل الأرض، أو أن تكون الزريعة مقابل الأرض، أو الزريعة مقابل العمل. يعني إما واحد يجيب الزريعة وواحد الأرض، إذا اشترك فيها واضح هذيك. أما إذا كان جاب واحد الزريعة وواحد الأرض، وإلا واحد جاب الزريعة وواحد العمل، وإلا واحد جاب الأرض والآخر العمل والثالثة مشتركين فيها، إذا واحد جاب الزريعة وواحد الأرض والعمل اشتركوا فيه، واحد جاب الزريعة والآخر العمل والأرض اشتركوا فيه، وإلا الثالثة واحد جاب الأرض بينهما، العمل على أحدهما والأرض على الآخر والزريعة مشتركة. مفهوم؟ ففي هذه الأحوال كلها جائزة إلا حالة واحدة، أن تكون الأرض مقابلة للزرع، واحد يجيب الزريعة وواحد يجيب الأرض، هذه لا تجوز. إذن لا تجوز أن تكون مقابلة الأرض بالزريعة. مفهوم؟ 8 أوجه فما وجه لا يجوز. نعم. مفهوم؟ وجهان هو في الحقيقة، ليس وجها واحدا، لأنه البذر على أحدهما والأرض على الآخر، سواء كان العمل بينهما أو لأحدهما، عمل اثنين، سواء كان العمل لأحدهما هذه واحدة، سواء كان العمل على الاثنين ثانيا، وكلاهما لا تجوز لأنها وقعت الأرض مقابل الزريعة، لأنه لا يجوز اكتراء الأرض بما ينبت منها. هذا إذا كان أنت بخلاف المزارع، إذا كنت حابب تمشي تكري أرض تخدم فيها خدمة، فهذا لا يجوز أن تكتري تلك الأرض بما تنبت، يعني بالقمح وإلا بالتمر، يعني باللي خرجوا الأرض جاز تكريها بكرهبة، بقرة، بالفلوس، ولكن لا يجوز أن تكترى الأرض بما تنبت. نعم. إذا قلنا والشركة في الزرع جائزة إذا كانت الزريعة منهما جميعا والربح بينهما، كانت الأرض لأحدهما والعمل على الآخر، أو العمل بينهما واقتريا الأرض، أو كانت الأرض بينهما. أما إن كان البذر من عند أحدهما ومن عند الآخر الأرض والعمل عليه أو عليهما والربح بينهما لم يجوز ذلك. أما إذا كان البذر من عند أحدهما ومن عند الآخر الأرض والعمل عليه أو عليهما في كلا الحالتين لم يجوز
هنا المقابل الأرض ماذا سيكون؟ مقابل الزريعة الأرض بينهما وواحد عليه العمل على الثاني. هذه تجوز بشرط أن يقترب قيمة العمل وقيمة البذر. مفهوم؟ إذا كانت قيمة العمل وقيمة البذر متقاربة جاز ذلك. إذا ولو كان اقتريا الأرض والبذر من عند واحد وعلى الآخر العمل جاز إذا تقاربت قيمة ذلك، قيمة العمل وقيمة البذر. ولا يوقف في كراء أرض غير مأمونة قبل أن تروى. أراد أن يتحدث على مسألة أخرى. قال أن الشخص الذي اقترى، تعرفون أن الجهالة في العوض لا تجوز وتفسد العقد. فإذا اقتريت أرضا على أساس أن هذه الأرض تسقى كل سنة، يفيض عليها النهر وإلا المطر يأتيها أو يمر بجانبها وكل سنة تسقى، يعني أنت شراؤك أو اقتراؤك لهذه الأرض كونها تسقى كل سنة ليس كاقترائك أرضا ستسقيها من عندك. إذا اقتريت هذه الأرض على السقي على أنها تسقى فلا يخلو الحال إما أن يكون السقي محققا أو غالبا أو أن يكون السقي مشككا فيه أو ظنا ضعيفا وهما. مفهوم؟ يعني هذه الأرض إما أن تسقى كل عام مسمار في العيد تسقى، أو غالب الظن مرة في 20 سنة ما تسقاش. مفهوم؟ أو أن هذه الأرض عام تسقى وعام ما تسقاش، 3 سنين تسقى وعامين ما تسقاش، الواد يجي مرة أو كان سواء كان شكا أو كان وهما. فهنا يكون غرر على صاحب الشك أو الوهم إذا دفع المال، يكون هناك غرر لأنه هو سيدفع المال على أساس أنها ستسقى، يكون هناك غرر. وإن كان غالب الظن أو كان متحققا جاز أن يدفع المال، لأن المتوقع كالمحقق. فهذا السقي المتوقع أو غالب التوقع جاز تقديمه، هو متوقع جاز أن أدفع عليه المال الآن، أقدم في مقابله مالا الآن ولو لم يكن موجودا هو ولكنه متحقق. وأما إن كان مظنونا أو غير ذلك فلا يجوز أن يدفع. لماذا؟ لأنه إن دفع سيتردد هذا المال بين السلفية والثمنية. مفهوم؟ نعم. شيخ ما معنى قبل أن تروى؟ يعني ينتظرها يعني جهة مطولة في الواد. في فصلها يعني؟ نعم، لأن هذا الواد مثلا هذه الأرض بجنب الواد ودائما الواد يفيض، وأنا اقتريتها على أساس هي تسقى، مش اقتريتها كأرض عادية، اقتريتها على الأرض العادية اللي ما تسقاش في زميها تسقيها نكريها بمليون، هي لأنها تسقى كريتها بزوز ولا ب3 ملايين. يعني السقيا هذه دخلت في الكراء، يعني دفعت مقابلها مالا. فهذا إذا كان متحققا أو غالب الظن وقوع السقي جاز دفع المال. وإن يكن وهما أو شكا لا يجوز دفع المال إلا إذا وقع السقي أعطيه ماله. إذا تسقط وقع السقي فاضل الواد نعطيه ماله لأنه تحقق. وإما إن كان مشكوكا فيه أو متوهما لا يجوز أن أعطيه المال المقابل. لماذا؟ لأني إن أعطيته المقابل إما أن تسقى هذه الأرض أو أن لا تسقى. فإذا سقيت كان ذلك المال الذي أعطيته إياه يكون ثمنا للكراء، وإن لم تسقى سيرجع لماله فيكون هذا سلفا. إذا تردد هذا المال العوض بين السلفية والثمنية فمنع ذلك. وهذه رأيناها سابقا أن الثمن إذا تردد بين الثمنية والسلفية بطل العقد
العوض إذا تردد بين الثمنية والسلفية بطل العقد. كيف يقول أنا البياع يقول لي والله ظهر لي مش يجيني تليفونات مش تجيني، يقول له هاي حق التليفون، كان جاك أعطيني خلي لي تليفون، كان ما جاكش رد لي فلوسي. هذا تردد بين الثمن، لأنه كان يجي يكون ثمنا، وكان ما يجيش يرد لي فلوس، يكون هو انتفع بهذا المال وكان سلفا. فتردد المال بين السلفية والثمنية لا يجوز. ولذلك قال ولا ينقض في كراء أرض غير مأمونة. المقصود بغير مأمونة أي غير مأمونة السقي، فإن كانت مأمونة السقي جاز النقد قبل أن يقع، لأن المتوقع والمترقب كالواقع. وإن لم يقع لا، إن وقع يرجع، إن وقع يرجع له ماله. لماذا؟ لأن هناك تردد بين السلفية والثمنية ضعيف جدا، ويكون هناك ضرر برب الأرض إذا لم ينقض في هذه الحال. هناك ضرر كما رأينا في عهدة العبد، العهدة الثلاث وعهدة السنة في العبد. قلنا أن العهدة مطلقا القاعدة فيها أنها لا يجوز النقد إلا في عهدة السنة. لماذا؟ لأنه يضر بصاحب العبد. كيفاش نبقى عام كامل نستنى فيه مش تعطيني فلوسي؟ أما عهدة الثلاثة لقصر الزمن لا يجوز اشتراط النقد. مفهوم؟ إذن الآن باش نتحدث على الجائحات عافانا الله وإياكم، أو المصائب التي تقع للزرع أو للثمر أو للبقول مطلقا. في المزارعة الربح يكون بالاتفاق لا ليس بالاتفاق، نعم بقدر ما دخل كل منهم. ولذلك اشترط عليك أن العمل يكون قريبا من الزريعة. إذن على ما دخل به، لأن هي فيها ثلاثة أوجه، فيها العمل بينهما، فيها الأرض وفيها الزريعة. مثل الشركة. نعم مثل شركة الأموال على قدر ما دخل كل منهم. تفضل. مثل الشركة في الزرع جائزة، منها 4 جائزة و4 ممنوع. ما قلناش 4 جائزة و4 ممنوع، وجهين فقط تكون ممنوعة، اللي هي الوجهين اللي تقابل فيها الزراعة بالأرض. هو إما عند العمل بينهما مشتركا أو على أحدهما، هذا اثنين، مشتركا وحده على أحدهما وحده. أن يكون الزريعة على أحدهما أو بينهما، هذا اثنين أخرين. اثنين هذه كاثنين دائما. كيف تحبوا تحسبوا هذه التفريعات الفقهية دائما تضرب الوجه في الوجه، لأن كل واحدة منهم عندها اثنين. لأن مثلا نعم، لأن كيف يقولوا الزرع بينهما، يقول الزرع بينهم، هذه فيها وجهين. الزرع بينهم إما أن يكون العمل بينهما أو على أحدهما. الزريعة على واحد، إما أن يكون العمل بينهما أو على أحدهما، كل واحدة فيها وجهين. مفهوم؟ والثانية اللي هي العمل الزرع الأرض، كذلك الأرض ستتفرع، كل واحدة من هذا الأرض بينهما على أحدهما، الأرض بينهما على أحدهما هكذا. يعني مش تضرب واحدة اثنين، مش تضرب اثنين في اثنين يجوك 4، واحدة اثنين مش تضربها في اثنين العمل اللي هي 4، 1 2 3 4، وهذه الأربعة مش تضربها في اثنين الأرض تجي 8. هكذا دائما أوجه الفقه قد تصل إلى مئات من أوجه الفقه، لذلك ما تجيش تحسبها كل واحدة وتكتبها، دائما ضارب في ضارب.
لأن كل واحدة تتفرع منها اثنين من الأخرى. واحدة فيها مسألتين وثلاثة، كل مسألة من المسألتين تفرع عليها ثلاثة، المسألة الأخرى تفرع عليها ثلاثة. إذا اثنين في ثلاثة اللي هي 6، عندهم 4 آخرين، ال6 نضربها في ال4 تجي 24 وهكذا. الزريعة أقصد بها الزريعة. تفضل. احنا المنتشر بنشترط واحد عليه الارض وياخد عليه الزرع وكل العمل والدواء وده الحصاد. مش منتشر هذا عندنا؟ منتشر. واحد ياخذ ينحي المصروف الكل بالحساب والباقي الربح يمشي ورا منه. الله أعلم. لا يجوز. الله أعلم. أنا الحقيقة لست من أهل الفلاحة لكي يكون عندي تصور يعني متضح في المسألة. من حرم عليكم تمشوا تعرفوا الناس ويكون حلال. الله أعلم. إذن سيتحدث الآن على الجائحات التي تنزل بالمحصول مطلقا. وصفة ذلك هو الإنسان عندما يشتري محصولا. أنا مثلا مش نشتري تمر في خل، مش الخل مش متاعي. متى يجوز لي أن أشتري هذا التمر؟ إذا بدأ صلاحه. وقت يبدأ صلاحه ولو نخلة واحدة من النخل كثير جاز أن أشتريه تخريصا بالرؤية. افترضنا أنا شريت هذا التمر وما زلت ما راح أحتاج لي. أنا يحب له 15 يوم وإلا شهر مش يطيب الكل، نخلة واحدة طابت مش يطيب الكل، وإلا مازال كيف ولا بلح ما زال رطبا ولم ينتقل إلى مرحلته الأخيرة من الاشتداد وشدة الطيب ووصوله إلى آخر درجة من الطيب. فالحالة هذه أنا إذا التمر لي أنا شريته والأصول لصاحبها اللي باعها واشتريتها اليوم بعد بلوغ الصلاح ولم أقطعها إلا بعد تمام الطيب. هذا هو الذي ينبغي. ففي هذه الفترة إن وقع لها جائحة مصيبة كحرق أو غيره، فعلى من تكون هذه المصيبة؟ على رب التمر أو على صاحب الأصول؟ مفهوم؟ إذن المقصود من ذلك نحن قلنا من بدو الصلاح إلى انتهاء الطيب. المقصود أن قبل بدو الصلاح لا يجوز البيع والبيع فاسد، ويكون وقعت جائحة أن لم تقع فعلى رب الأرض. بعد تمام الطيب انتهت، بعد تمام الطيب تكون الجائحة على المشتري لأنه أصبح طائب، علاش ما جاش قصها؟ إلا إذا لم يسعه الوقت، مثلا طابت اليوم وهو خطوة باش يجي في الليل وقع لها شيء، مفهوم؟ لكن إذا كان طابت طياب نهائي وخر هو عنده خدمة قال لنا في أسبوع ولا أسبوعين نجيها، فكل أسبوع ولا أسبوعين بعد تمام الطيب بعد تفريطه أكل أسبوع ولا أسبوعين يكون عليه لأنه مفرط. ولكن في حالة بعد بدو الصلاح والاشتراء وقبل تمام الطيب لا يوجد تفريط من كليه، على من سيقع هذه الجائحة؟ قالوا أن الجائحة هذه نفصلها بين القليل والكثير كذلك. فإن كانت قليلة تكون على المشتري لأنها لا عبرة بها. إذا كانت قليلة لا عبرة بها وتأخذ حكم الأكثر وتكون على المشتري، وكذلك القليل هو الثلث على المشتري. إذا التمر الخمس متاعه في 6، جاء مثلا الثلج أو التبروري أو كلاه الفار أو تعدى عليه جيش أو أكرم الله نار أو غيره فأتت على بعض المحصول. فإن كان هذا المحصول قليلا أقل من الثلث كالخمس أو الربع يكون على المشتري لأنه قليل، والقليل يعطى
حكم الكثير. مفهوم؟ فإذا كان كثيرا أكثر من الثلث هذه يكون على صاحب الأصول البائع، ويرجع المشتري على البائع بالقدر. إذا كان في 6 نصها يلزم البائع يعطي للمشتري نصف الثمن الذي دفعه له. مفهوم؟ وإذا كان كلها يرجع الكل؟ وإذا كان فسد الكل يرجع له الكل. وإذا كان فسد النصف، المصيبة هذه على شكون مش نحطوها؟ إما مش نحطوها على المشتري ولا على البائع. إذا كان أقل من الثلث مش يتحملها المشتري لأنها قليلة. فيها تفريط ولا مش تفريط؟ لا، التفريط ما تحدثوش عليه، وقع تفريط من المفرط. قبل تمام الطيب. قبل تمام الطيب فيش ما فيهاش تفريط قبل تمام الطيب. إذا كانت قدر أقل من الثلث تكون على المشتري، لأن القليل يكون تبعا للكثير. إذا كانت أكثر من الثلث تكون على البائع، والبائع يرجع ثمن اللي في سد اللي كان هو في الأصل بائع، يرجع ثمن، لأنه هو في الأصل كانت مش توقع هذه الجائحة سواء اشتراها أم لا. إذن هي وقعت في أرضه وعلى أصوله، تكون عليه. إن كانت قليلة لا عبرة بذلك وتكون على المشتري، وإن كانت كثيرة تكون على البائع. هذا في الأصول، هذا في التمر والزيتون وغيرها من الأصول. وسنرى الزرع والبقولة. قال إذن: ومن ابتاع ثمرة في رؤوس الشجر فأجيح ببرد أو جراد أو جليد أو غيره من الجائحات من الفأر والثلج والجيش والحرق وغيره، هذه كلها جائحات. فإن أجيح قدر الثلث فأكثر وضع عن المشتري، عن مش على، وضعت عن المشتري وجعلت على البائع. فإن أجيح قدر الثلث فأكثر وضع عن المشتري قدر ذلك من الثمن، يرجع له مقدار نفسه. وما نقص عن الثلث فمن المبتاع، أي من المشتري. فإن كان أقل من الثلث فمصيبته من المبتاع، على المبتاع يعني. مفهوم؟ فمن المبتاع. هذا بالنسبة للأصول. ولا جائحة في الزرع، قال أن الزرع لا تعتبر فيه الجائحة. ولا جائحة في الزرع ولا فيما اشتري بعد أن يبس من الثمار. لماذا قالوا أنه لا جائحة في الزرع؟ لأن الزرع عادة لا يباع إلا بعد اليبس. يعني القمح ما يتباعش قبل تمام الفرق، عادة يباع بعد تمام اليبس. فإذا بيع بعد تمام اليبس وقعت له جائحة تكون على المشتري، لأنه مفرط، أنه ينبغي أن يشتري ويحصد. نعم. ولا جائحة في الزرع لأنه عادة يباع بعد يبسه وتمام صلاحه. ولا فيما اشتري بعد أن يبس من الثمار كذلك، ولا فيما اشتري بعد أن يبس وتم طيبه، أو اشتري قبل ذلك يعني فرط في قطعه وفي أخذه. وتوضع جائحة البقول وإن قلت. الآن هذا تحدث عن الزرع وتحدث عن الأصول. بقيت البقول. البقول كيف الدلاع والبطيخ والبطاطا والطماطم وغيره. فالبقول تكون الجائحة على البائع مطلقا، توضع عن المشتري الجائحة مطلقا، لا نتحدث بالربع وغيره بالثلث وغيره، بل الجائحة على البائع موضوعة عن المشتري ومطروحة على البائع. إذا توضع أي عن المشتري جائحة البقول وإن قلت، وإن كانت خمسا البائع يعطيه فلوسها. وإن كان مفرطا. كيف مفرط؟ بدأ صلاح ولم يكن بحق الثمار ربما البائع. لا، إن كان هناك تفريط نحن لا نتحدث. إن كان هناك تفريط فمن المفرط. يعني الثمرة هذه حاضرة وطائبة
الذهب سواء كان بقر أو غيره فلا نتحدث. نحن تحدثنا إلا بعد بدو الصلاح وقبل تمام الطيب، ولكن بعد تمام الطيب وهناك تفريط أو قبله الأمر واضح. بعد تمام الطيب يكون على المشتري، وقبله لا يجوز البيع أصلا. وقيل لا يوضع إلا قدر الثلث، هذا هو المشهور في المذهب أن النقود توضع مطلقا، وقيل أنها كالأصول ولكنه قول ضعيف غير معتمد. إذن نعم. نعم. كان سبب العطش يعني نسحب الأرض تقصير. كيف تقصير؟ إذا كانت تسبب في من تسبب في هذه المصيبة يكون عليه، حتى إذا كان براني، حتى افترضنا أن شخص براني تسبب في هذه المصيبة فتكون عليه هذه المصيبة. مفهوم؟ نعم. سيتحدث على حكم العرايا. شيء احيانا في البطول هناك وضعيات معقده، مثلا واحد ياخذ العقود ويمشي يبيع، اذا بيستنى في السوق مش يتسلى شويه فيترنح يمشي يبيع البطول رقيق ولا جماعه يحب يحسن السوق، فتجي شيحه وهو قاعد يستنى في السوق مش يتحسن. هذا مفرط. هذا مفرط، اراد ان يربح فاصطاده. نعم. اذا سنتحدث على حكم العرايا. حكم العرايا مسألة بسيطة لكن انتبهوا فيها مش تفهموها ايش معناتها. أنا عندي شوية نخل، عندي 100 نخل، واحد زوالي جاري عيطلب قلت له 3 نخلات هذوما 5 ولا 10 سنين اللي يجيبوهم ليك. مفهوم؟ الثمرة بتاعهم ليك. هذه هي العرايا، هيبة. هيبة من عند إنسان لإنسان، من عند واحد لبس عليه إنسان فقير. مفهوم؟ أو مش فقير مطلقا، جيت الخوية ولا لأي شخص عندي بعض النخل قلت له 3 نخلات هذا اللي يجيبوهم عام، اللي مش يجيبوهم سنة اللي كنت، وإلا 2 أو 3 أو 10. مفهوم؟ المهم أنه يأخذ ثمرتها قدرا معينا، أجلا معين. تقع إلا في الأصول. نعم. هذه هي العرايا. إذا هذه العرايا من بعد صاحب الأرض اللي أعطاه النخل عنده الحائط بتاعه مسكر ويعيش هو وعائلته، بقى صاحب النخلات مسمار مش هعملها داخل خارج، فرخص له الشرع في أن يفعل عقدا أصله غير جائز. أن يجي صاحب النخل الأصل يجي يقول له هذا 3 نخلات قداش فيهم تو نخرصوهم، قداش فيهم نوسق من التمر، يقدروه وبعد يقولوا برا على روحك ما عادش تجيبه. وقت اللي هبط التمر يعيط له ويعطيها التمر اللي حصل. مفهوم؟ مفهوم أم لا؟ هذه هي حكم العرايا. إذا لو عند إنسان غني، إنسان زوالي ولا فقير ولا أخوه ولا المهم عطية هي هبة، بعد ذلك كأنه رجع في هبته، ولكنه عندما تضرر من الدخول والخروج قالوا له النخلات اللي مش تجيبهم السنة ما عادش تجيبهم انت تولها لك بيهم انا، ثم بعد ذلك اعطيك ثمرتها. هو وكأنه اشترى من عنده. هو كيفاش؟ دوب ما يبدو صلاح هذا لا يجوز الا بعد بدو الصلاح. بدا صلاح التمر جاء وخرصوه فوقع تخريصه. تعرفون انه رطب مازال الان، دوب ما بدا صلاح مازال بلحا رطبا وهو مش يعطيه التمر. هل يجوز رطبا بتمر يدا بيد؟ الرطب باليابس هل يجوز يدا بيد؟ لا يجوز. في هذه الحالة جوز الآن. هذه جازت هذه الحالة جائزة، جازت لدفع الضرر. إذا يخرصوا التمر، يخرصوا النخلات كم فيها تمرة فيقدرونه بعد جفافه، بعد يبسه طبعا. هو الآن بلح، إذا كان يبس تقريبا كم يقع، ثم بعد ذلك يقول له لك علي إذا قطفت يعني أخذت وجمعت التمرة أن أعطيك هذا المقدار. لقاوا 3 أوسق، قالوا هاك تسمي 3 أوسق، يمشي على روحه من بعد كي يقص الخل العراجين يعطيه 3 أوسق. هذا هي حكم العرايا، وهي رخصة
كذلك. إذا قال ومن أعرى ثمر نخلات لرجل من جنانه، أي من جنته أو من حديقته من جنانه، فلا بأس أن يشتريها إذا أزهد، لا بأس أن يشتريها من عنده، لكن جازه أن يشتريها بعرض أو بالمال، هذا لا إشكال. بعد بدو الصلاح يقول له قداش فيهم 3 أوسق أو 8، هذه لا إشكال. لكن الإشكال في اشترائهم بالتمر المؤخر، فلا بأس أن يشتريها إذا أزهد بخرصها تمرا، أي بمقابلها تمرا يعطيه ذلك عند الجذاذ، أي عند قطع التمر، بشرط، هناك شروط، أن يكون هذا التمر الذي سيشتريه أقل من 5 أوسق. فإن كان أكثر من 5 أوسق هذه الرخصة لا تجوز، فإن كانت أقل من 5 أوسق جاز ذلك. لماذا؟ لأن في 5 أوسق إذا كان أكثر من 5 أوسق تعرفون أن التخريص هو سيقع في غررين الآن، في غرر أن تبيع الرطب باليابس، هذه رخصة، ونزيدوها رخصة أخرى اللي هي التخريص. فتخريصه إذا كثر، تعرفون أن الشيء إذا كثر يعسر تخريصه، ولذلك قالوا أقل من 5 أوسق للمحافظة على التقريب في التقدير. وأما إن كثر خرج عن الرخصة، لأن الرخصة أو المحل لا يحتمل رخصتين، المحل الواحد لا يحتمل رخصتين، هذه قاعدة فقهية. إذا خليني أكمل بعد سأجيبك. إذا كان هذا التمر جاز أن يشتريه رطبا بيابس يعطيه إياه عند الجذاذ، بشرط أن يكون أقل من 5 أوسق للسيطرة على الموقف. فإذا كان أكثر من 5 أوسق خرجت عليه قداش باش يقدر البلح بالتمر اليابس، أو تأخير التمر بتمر آخر مؤخرا، أو بالتخريص الذي لا يمكن تقريب تقديره، ولذلك بشرط أن يكون أقل. ولذلك قال إن كان فيها 5 أوسق فأقل، ولا يجوز شراء أكثر من 5 أوسق إلا بالعين وبالعرض. جاز أن تشتري هذا التمر سواء أقل أو أكثر من 5 أوسق بدون شروط. إذا كنت بالعين تقول له قداش الوسق، خذ في مقابله 1000 دينار أو 500 دينار أو غيره، أو خذ مقابله معز أو غنم أو بقرة أو غيره. هذا الله تعالى أعلم. تفضل. يعني قوله فلا بأس أن يشتريها يعني صاحب التمر الذي يطلق ثمن بالهبة هو الذي يشتري تمره. نعم. يعني يعطيه ثمنها قبل نضجها. بعد بدو الصلاح. بعد بدو الصلاح يعني يقدرها كم ويعطيه ثمن. لا يعطيه ثمن، هذا جائز، ما يدخل في حكم العرية، هذا جائز. هذا قال أن يشتريها تمرا بالتمر. كيفاش باش يشتريها؟ يعطيه تمر، مش يشتريها بالفلوس. إذا كان يشتريها بالفلوس ولا بالعرض لا إشكال، هذه ما فيهاش إشكال، فمش هناك لا رخصة هنا، مفهوم؟ لكن جاز أن يشتريها بالتمر، التمر المؤخر، لا التمر المؤخر بعد القطع. أي شجرة من نفس الشجرة بتاعه؟ لا، من أي شجرة من أي شجرة بتمر مؤخر، فتكون هنا اجتمعت كثير من المحظورات الشرعية، وهذه رخصة في هذا الباب. هذا هو حكم العربية. ما شيخ إذا أسهل بخسرها تمر؟ إذا أسهل بخسرها تمر؟ بخرصها. إذا أسهل يعني بدأ صلاحها. بخرصها أي باشتراطها الخرص، يعني مش يشتريها هكذا، يخرصوها. التخريص الذي رأيناه يقدروها قداش الوسق، لأن هناك أناس يعرفون التخريص، رأيناه التخريص قبل ذلك، وتمر مقابل ذلك. الوسق 5 أوسق هو ليس أعرجه. 5 أوسق هي قدر النصاب اللي هي 610 كيلو، والوسق 60 صاع. نعم، الوسق 60 صاعا، والصاع 4 أمداد. الوسق الواحد هو 300 مد، وجميع الأوساق تكون 1600 مد، و1600 مد اللي هي تقريبا 610 كيلو.
لا 5 أوسق 610 كيلو. اقسم على 5. الوسق تضرب. الوسق هو 60 صاع، والصاع 4 أمداد. إذا الوسق قداش؟ 300 مد. مفهوم؟ الوسق 300. أنا قلت ماذا قلت لك؟ 60. نعم. والصاع 4 أمداد. والصاع 4 أمداد. نعم 240 مدة. في ال 500. في الخمسة. هذا هو 1200 خطأ لو قلت لكم 1600. 1200. إذا الخمسة أوسط 1200. نرجع إلى الوسق فقط 1200 مد. نرجع للوسق اللي هو 240 مد فقط. فالخمسة أوسق 610 كيلو تخص بعض الجرامات. المد هو تقريبا 500 وشوي، ارتل وشوي جرام. المد هو يدان مقبوضتان ولا مبسوطتان من متوسط الأكف. في العرف الوسط 900 كيلو شيء. العرف الوسط عندكم مد يقول هو 900 كيلو في العرف، يعني كما نحكي في الشارع. عندكم تقولوا الوسق؟ نقول هو القفيز، نقول القفيز شو نقول الوسط. القفيز يذكرونه كذلك الفقهاء ولكنه ليس وسق. قفيز ليس عندهم على كل حال، لكن على كل حال انتهينا على أغلب باب البيوع. نزلت بعض المسائل التي تتعلق بباب البيوع وهي العيب الهبة والصداقة. بعد هذا الباب سنفتح قوسين، أو سيفتح المصنف رحمه الله تعالى قوسين في أحكام الوصاية وأحكام العبيد. أحكام الوصي الوصاية مطلقا، ليس الوصي الوصاية يوصي بالمال، يعني دار يعطوا فلان ولا كيف يموت أعطوا كذا فلان، الوصاية. وبعض أحكام العبيد كالمدبر والمكاتب والمعتق وأم الولد والولاء، ولاء العبد لمن يكون. ثم بعد ذلك يرجع لأحكام البيع، عقود تتعلق بالبيوع، لأن قلنا بيع البيوع وما شاكلها، وهي الشفعة لأنها تعتبر من العقود، والهبة كذلك، والصدقة وغيره من الحبس والرهن والعارية والوديعة واللقطة والغصب. هذا كله ما زال بإذن الله تابعا للبيوع، ولكن الأصل الباب الكبير في البيوع انتهى ولله الحمد. أستغفر الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.